هذول اخوان 4 تحله. ما شاء الله، شوف الخشونه اخوان. هاي الفرق من بين البلابل العادية وبلابل دياله. لاحظ الخشونه، لاحظ ما شاء الله. هذول 4 فحله. هذا سقد اليف قفص، ياكل من الايد ايضا، نوبات يجي على الايد قلاب. وهذا مغرور رقم 31 على الايد اليف طينه. وذاك بالقفص طور من دلاوي جالس، مو درجه اولى بس هذا درجه اولى، هذا درجه اولى، هذا الملك رقم 6.